بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أتحدث عن ظاهرة اختفاء المفقودة أديبة فاروق إبراهيم فضل المرجي اللي بتسكن في بوادة مربع 6. الكلام ده كان يوم 11/7 وقت الظهيرة. طلعت من البيت عشان تجلب خبز لأطفالها، ومسافة الفرن من البيت حوالي 500 متر، وموقع الفرن في الاتجاه الموازي للبيت. طلعت عشان تجيب خبز وما رجعت. وإذا قلنا احتمال إنها قطعت الزلط عشان حادث ولا خلافه، ما وارد الاحتمال لأنه الفرن في اتجاه البيت. عاوز أتحدث عن محورين تانيين بالإضافة لمحور إنها مفقودة. المحور الثاني عفوا، الإشاعات. ناس يقولوا لك لقوها في المشرحة، وناس يقولوا لك خلاف أسري، وناس يقول لك مختل عقليا، وناس يقول لك وجدت ميتة مسلوبة الأعضاء. أنا بتحدث معاكم وأنا أحد أقارب المفقودة، والحاجات دي كلها ما حاصلة، كلها عبارة عن إشاعات بتاعت مواقع تواصل اجتماعي، وإلى تاريخ اللحظة ما في معلومات عنها. وبالأمس زارنا معتمد جبل أولياء، كتر خير وجزاه الله خير، واستنفر كل القوة تحت المحلية. واليوم زارنا وزير الداخلية ووعد خير وقال إن شاء الله حيذلل كل القوات الأمنية للبحث عن المفقودة. وقبل ما أسجل الفيديو ده كنت بسمع في برنامج في الواجهة لمدير الشرطة الفريق، وذكر إنه كل الحالات المتداولة في مواقع التواصل الاجتماعي إنها مجرد إشاعات، إلا حالة أبو آدم اللي هي المفقودة أديبة فاروق إبراهيم فضل المرجي. وذكر إنه على في الفترة اللي فاتت كلها ما حصل دون أي بلاغ بتاع سرقة أعضاء هذه، وما قصر، والشباب وزير الداخلية ما قصر، وكل الشباب اللي اجتهدوا وزارونا وتكبدوا المشاق وبحثوا معنا. داير اتكلم في النقطة الأخيرة والنقطة المهمة. الآن نحن بنفتش وتعبانين وجالسين على صفيح ساخن. في ناس كثير عاوزة تتبنى القضية حقتنا، اللي ما انتم عارفين المعارضين ولا المنظمات الطوعية والإنسانية وخلافه، والناس اللي عاوزين يلقوا مدخل عشان يخربوا به شنو البلد. لكن بفضل الله وبفضل عقلائنا وبفضل الشباب اللي موجودين بقيادة الفريق اللمين يوسف فضل المرجي وبتوجيهات من عنده وزملائه في الشرطة، نحن ما بندي الناس زي الفرصة عشان يتبنوا قضيتنا. نحن الآن عندنا قضية إنه عندنا زولة اختفت. ولاحظوا في بداية الفيديو والآن أنا بتكلم قلت اختفت، لا قلت خطفت ولا قلت شالوها ناس تجارة الأعضاء. لحد الآن نحن ما عندنا معلومات، ونرجو من أي زول بينشر في مواقع التواصل الاجتماعي إنه المعلومة ما صحيحة ما يقولها ما يتداولها. ونرجو من يدلي بمعلومات أو يحاول يفيدنا، أو نحن نشرنا في كل المواقع إنه يتصل بالأرقام التالية: 0123 58 10 11، 0123 58 10 11، أو 0974 20 631، 0974 20 631. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.